نكتشف الثغرات الجديدة. الحومة اللي نحسها شوية هكا spécial، هذه ما نعرفهاش. ربي تستر، بسم الله، ما نعرفهاش القصة هذه. متاع البوست. هيا وينكم؟ Bonjour، coffee morning، ça va؟ نحب نخرج، نحب نسافر، ما عنديش CNSS، ما عنديش passeport، وحتى كان عندي ومن بعد ما عنديش فلوس. خرجوني من هنا، فما شكون ينجم يخرجني من هنا؟ نحب نخرج نسافر، نشوف ايطاليا، فرنسا، نحب نشوفهم قدامي بالحق، نشم ريحتهم. والله نحب نخرج، والله نحكي معكم بكل صدق، ولا نحب نسافر، ما عرفتش كيفاه. خدمة والله خدمت، اما ما فماش فلوس. والله نخدم وجربت برشا حاجات زاد، اما هذاك هو. نحب نخرج، نحب نسافر، نحب نخدم. والله عندي رو شوية anglais، نحكي anglais وعندي شوية فرنسي، وخدامة راه نخدم اللي يجي، ما نتشردش. فقط نحب نمشي لبلاد يحكي فيها لغة جديدة، نختلط في وسطهم. وكجماعة لا ما تخرج سايب عليك، يرحب اسكت اسكت. ما خرجت خدمت وعشت فيها 10 و20 سنة ومن بعد ولات لك حاجة عادية تو جيت. أنا لا، أنا نحب نمشي نخرج، نحب نشري جيب، أنا نمشي لهولندا، أنا في الأدغال مع التماسيح، نحب نشري فراري، أنا نبدا نجري في كايس أمريكا، نحب نشري موتور كبير، نحوس في ألمانيا. قال لك ما فماش limite للسرعة. نحب نشوف الدنيا، فديت خناقت، ما فهم شي قاعد يمشي لهنا. نطير وعندي برشا حلال، 28 سنة تو ما عملت شي. عديناها من 12 سنة ل 20 سنة نستنوا في فارس الأحلام باش يجي يغير لك حياتك، ومن 20 سنة ل 24 سنة ل 23 سنة نتعرفوا باش نعرسوا ندبروا في راجل، ومن 23 26 حاسيلو هذوكم نجيبوا في الصغار. توا نحب نخدم، نحب برشا فلوس، نحب فلوس بالبال، نحب نشري ايفون، نشري كرهبة بفلوس، نحب عندي ان نحب نسافر، نجم نسافر، نشرب قهوة في الطريفين. خرجوني من هنا. إيه، نحب je parle en français، انا بحذا Tour Eiffel، parle italiano في ميلانو، speak English في لندن، Spanish في اسبانيا. ندور نشوف الحياة. هاي السلام عليكم. نمشي.